زين خلصت السؤال الاول، بعد شو نريد؟ الحكومة وفرت لنا سونا بالقاعه، قلت الحمد لله والشكر لله، ومن على الدور الثاني يجيبوا لنا شاحنة. استاذ. نعم. فدوى شغله ما استفدت. زين المبرده؟ ماكو. زين البنكه شوية. شنو تشوف انا فيله؟ استاذ انا راعي طالب شيش مال كباب ما عندي. حلو حلو حلو. خلصت السؤال الثاني زين. استاذ. نعم. احنا طلاب بكالوريا. ما نعرفها فدوى. شنو تسوي لك؟ ترى والله حالنا حال طفل خدج والله. المطلوب. الله. انت ماني طالب يفتح مايه مال نرجيله. ما اريد ما اريد. حلو. خلصت السؤال الثاني. استاذ هذا بعد لا تخليه يحل اي سؤال، اذا وصل السؤال الخامس ينجح كل شيء. علاوي ليش صابونه وحدك؟ هذا خطيه على باله حمام السوق من القاعة. درجات الحرارة يعطونا هو درجات الامتحان؟ لا يعطونا اياها، نطلعها لنا سوا. يلا وليد جيب الدفاتر. خلصنا؟ اي. تفضل استاذ. استاذ سؤال. انتم بالامتحانات طلعتوا شورتات، بالنتائج ايش راح تطلعون؟